حفرنا بعدين ولعنا الفحم بعدين ننزل الشبك بالحجر. الحجر هذا مغسول من وين ابو مرزوق؟ من الوادي؟ من الوادي. تمام. غسلنا ونظفنا الحجر بعدين ننزله بنخليه حد ما يولع الفحم تماما والارض تكتسب حراره، وايضا الحجر ذا يكتسب حراره، وبعدين نكمل باذن الله. الخلطه السريه او مو بسريه، ما عاد حطها بعلبه صره حق الزنجبيل. عجاك زنجبيل الصره ان شاء الله. الخلطه عباره عن فلفل احمر، نعم، زنجبيل، ثوم، لون زعفران، 5 حاجات فقط. ممتاز. اليوم الفكره جديده يا ابو مشاري، التسميه جديده، كل يوم ما شاء الله عليك طالع فكره جديده. والتسميه جديده طبعا. مندي مع مضبي دمجناه وسمناه منضي. ما شاء الله. التتبيله تتبيله مندي، والطبخه طبخه مضبي على مندي، يعني 3 عصافير بحجر. حلو. ومردغه ما تصير في التكتك. كذا ودك تاكله من دون شوي. يا سلام ما شاء الله. احتمال حجر. هذه الخروف تدسيمه ذي، هذه التدسيمه اللي ما مثلها. يا سلام بسم الله ما شاء الله. هذا مندي ما يقرب. سلام. تسمع تشم نكهة المضبي مع المندي. عطني الغطاء بسرعة. يلا. هذه بس يمسك شوي بس عشان يمسك الرطوبة. ها شوي لا يالع. يلا عطنا الغطاء. يلا ابوي انت. ايش الابداع، ايش هذا الابداع. يلا الرواق بسرعة. لا ما يصلح، لا ما يصلح. يلا لا يالع. يلا ايوه بسم الله. وادفن. والوعد متى؟ ساعتين ابو مشاري. ساعتين. بسم الله. خلاص خلهم يدفنون. يلا دفن. على هونكم على عشانا. بسم الله. شوي على هوينك اي. شوي. والله الريحة، ما شاء الله. تشم الريحة. لا احتراق ما احترق. لا ما يحترق. عفوا عليك. على هوينك. شوي. اي شوي. اسحب. ايوه بس وقف. بس خلاص وقف. يلا ارفع فوق. ها دقيقة بس، خل بس نابت الثانية. اصبر. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. ابو فهيمة شوف الرطوبة شلون. كيف تسحب الرطوبة. ايه شوي تسحب الرطوبة. لا ايوه. الله. ايش هذا يا ابو مرزوق. ايش هذا الابداع. يا سلام. يلا ارفع فوق. يلا ارفع. شوي. انت ابو التراب. انا اقول لو الحفر ما عمقناه زود. ايش تقول؟ وش اقول ابو مشاري. شوف ما شاء الله. سلام. خلوا على الصحة. بسم الله. ما شاء الله يزين الشتاء.
الله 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 الله. قب. ايش هذا؟ ما شاء الله تبارك الله. شلون؟ شلون؟ ها. عينك يا ابو مشاري. ما شاء الله ما شاء الله. تسلم يمينك يا ابو مرزوق. يا سلام. الطبخ عندك في حركات، يعني مو بس مندي ولا حنيد، لا لازم التجديد. شوف شلون تغيير جميل. اللهم صل على محمد. تسمح لي؟ اي والله. اديها. شوف اذا ما مخشت ضلوع ذايب ذايب.